الناس كريمة المجتمع مسكوا في بعض في مطعم BRGR. يا ترى ايه السبب؟ الخناقة. تعالوا اقول لكم ايه اللي حصل في خناقة الساحل. الحكاية ان الشباب ولاد الزوات دول كالعادة سافروا في العيد عشان يقضوا اجازة العيد هناك في الساحل، وطبعا اماكن السهر والخروج في الساحل غالية جدا، والاسعار زادت عن السنة اللي فاتت بحوالي 50%. مجموعة الشباب دول كانوا قاعدين في مطعم هناك في الساحل مشهور اسمه BRGR، وطلبوا طلبات سيدي بقى، وقعدوا وكالوا وشربوا وهيصوا وانبسطوا. وجه وقت الحساب، جت الفاتورة ب18,000 جنيه. ايه؟ والله العظيم زي ما بقولك كده، جت الفاتورة ب18,000 جنيه. 18,000 جنيه في شوية مشروبات وشوية سندوتشات برجر، ويا ريت البرجر كان جوسي، ده البرجر ما كانش جوسي. ولك أن تتخيل خناقة زي ديت في الساحل في مصيف. طبعا بقى كلهم بلبس المصايف، ولابسين مايوهات ولابسين شورتات، ودبوا في بعض خناقة. منظر كان سيء للغاية، مع ان المفروض ان الناس اللي زي دولت ما يحصلش منهم الافعال دي، وان هم يتخانقوا مع بعض، لان دول ناس كريمة المجتمع، كريم شانتيه المجتمع، والمفروض ان هم متعلمين في مدارس انترناشونال ومتعلمين في جامعات خاصة، يعني مصروف عليهم بالقوي. كمان المفروض ان التعامل ما بينهم يكون راقي، لانهم المفروض ناس متربية على الادب والاحترام، ولكن للأسف كان العكس، وده اللي شفناه في الفيديو الخناقة اللي انتشر على السوشيال ميديا. طيب يا شباب، اما انتوا معترضين على فاتورة الاسعار، طب اسألوا على الطلبات اللي انتوا طلبتوها قبل ما تطلبوها اسعارها ايه، لان الاسعار زادت السنة دي عن السنة اللي فاتت بحوالي 50%. زي ما انتوا شفتوا ان الوترات ما كانوش قادرين على الشباب، وان الخناقة اتسببت في هلع وفزع الموجودين في المكان، وخصوصا ان كان في ستات واطفال صغيرين، فالمكان كان كله صراخ وصويت. ويقال ان اللي تدخل وانهى الموضوع الامن، سلك ما بين الشباب وحاول ان هو يصلح ما بين الشباب، وبالفعل تم الصلح ما بين الشباب بطريقة ودية، وعشان كده ما تعملش محضر بالموضوع. والشاب اللي كان بيصور على ما يبدو انه هو اجنبي، لانه طول الفيديو كان بيتكلم بلغة اجنبية، وكان مستغرب الخناقة اللي حصلت ما بين الشباب، وخصوصا انهم في مكان المفروض انه هو راقي وما بيخشوش الا علية القوم وكريمة المجتمع.